أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. جی دوبارہ ریپیٹ کر رہے ہیں. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق اللہ العظیم. جی شکریہ. آپ سب بھائیوں سے گزارش شیئر ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کریں. جی اللہ پاک آپ سب بھائیوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. جزاک اللہ.